السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم بخير؟ ان شاء الله في هذا الفيديو غنقترح لكم واحد الوصفة اللي جربتها الصديقة ديالي وعطاتها نتيجة وبغاتني نتقاسمها معكم هكذا في القناة. هذه الوصفة خاصة بالنزلة ديال البرد اللي جات صعيبة وعانوا منها الناس بزاف. هذه الوصفة كنحتاجوا ليها الاوراق ديال التين اي الكرمة، كما كنقولوا ليها جميع، واللي عندها منافع كثيره على الصحه ديالنا وحنا غافلين عليها، بحيث كتعالج لنا القصبة الهوائية والجهاز التنفسي. كناخذوا منها دوك الوريقات الصغيورين ماشي الكبار، كنغسلوهم بشوية ديال الخل والماء. غتقولوا لي فين غادي نلقاو مازال هاد الوريقات؟ الشجره راه ما بقى فيها لا ورق لا والو. لا، راه كاينين. انا جبتهم من عند الجيران ديالنا، عندهم في الجرده باقي مازال. الشجره مازال باقي فيها الوريقات. انا جبتهم وكرمتهم، وانتم لحداكم هكذاك الجيران وحداكم شي جرده لقيتوا فيها هاد الكرمه، غتبقاو مره تمشيو تجيبوا منها وريقات جوج ولا ثلاثه وديرهم هكذاك في النهار ديالهم. كتجيبوهم وكديروهم هكذاك في البراد. كتشوفوا على حسب العائله ديالكم، الا كانت صغيره راه غديروا غير واحد البراد، واخا ديروا واحد الورقه هكذاك في البراد. ولا كانت العائله شويه كبيره غادي ديروا واحد البراد كبير وغديروا فيه شي 3 ورقات حتى 4. كتخوي عليهم هكذاك الماء وكديروهم فوق النار، كتخليهم غير يغليو صافي وتطفيو. ماشي يغليو ويعاودوا غير يغليو، صافي وتطفيو عليهم باش دوك الورقات كيبقاو محافظين لينا على المكونات ديالهم ونستافدوا منهم مزيان. هنا كما شفتوا معايا الوصفه عطاتها لي الصديقه ديالي، تقاسمتها هي مع الجيران ديالنا كاملين اللي في الزنقه، جربوها وعطاتهم النتيجه من بعد ما كانوا تيعانيوا من الرواح. كما كتعرفوا الرواح كيجيب الكحه وكيجيب السيلان ديال الانف وبالدموع. ما نعاودش لكم كيفاش كتكون الحاله. جربوها وعطاتهم النتيجه. قالت لي علاش لي ما تقاسميها مع المتتبعات ديالك؟ داكشي اللي جيت نقترحها عليكم. كتاخذوا منها واحد الكويس على هاد الطريقه بحال هكذا، وكتحليوه بشويه ديال العسل. كتشربوه نتوما وليداتكم. بالنسبه للكبار كياخذوا كاس كبير، وبالنسبه للصغار كياخذوا نص كاس. بالنسبه للمذاق ديال هاد الاوراق راه كتكون المذاق ديالهم زوينه، باش بحال المذاق ديال اتاي، بحال كتشربوا اتاي. كنتمنى منكم حتى نتوما تجربوه وتقولوا لي واش تشافيتوا ولا لا. الا عجبكم بحال هاد الفيديوهات راه مازال ان شاء الله باقيين عندي وصفات، كتبوا لي في الكومونتير باش نرجع نتقاسمهم معكم. الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايك والبارطاج، وبالشفاء العاجل لكل مريض يا ربي. الى فيديو مقبل ان شاء الله.